السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا موبايل يعتبر من أكتر موبايلات الإثارة للجدل قبل حتى ما ينزل، اللي هو ريدمي نوت 9 اس. تمام، احنا كنا حجزناه من جلوميا لما نزل طلبات الحجز عليه يعني. كان متوفر بنسختين. النسخة اللي هي 4 جيجا رامات 64 ساعة داخلية كانت ب 3333 جنيه، ونسخة 6 جيجا رامات و128 ساعة داخلية ب 3777 جنيه، والاتنين عليهم البيم باند 3 هدية على طلبات الحجز. بس بعد كده هيبقى متوفر في المحلات عادي وحتى المواقع الاونلاين برضو، بس من غير الهدية دي. فخلينا نشوف، انا لسه اول مرة هفتحه اهو. يعني كاتبين مصادر خارجية، هنبقى نتطرق عليها بالتفصيل بقى بعدين. شلت يدوب بس الكيس عشان ما يعكسناش في الفيديو. اوكي، هنا بس ايه شهادة الضمان بتاعت الصافي جروب نفسها. بس دي بس غلاف، لكن دي علبة الموبايل نفسها. معانا هنا مي باند 3. تمام، دي يعني ايه مش هنفتحها ولا نجربها دلوقتي، هنعملها فيديو ايه في الاتنين على بعض قريبا يعني ان شاء الله. موبايل بقى نفسه برضه قطعت الكيس بس عشان ما اعرفش ما اضعهوش مثلا في الفيديو. يبقى هنا معانا ايه، يبقى الملحقات العادية لان ده بوس الادراج بتاعت الميموري والخطوط يعني. ده دليل المستخدم. هنا برضو ايه تعليمات الضمان والصيانة، وكعادة شاومي خلاص مفيهاش حاجة. بيحطوا جراب، هو جراب شفاف بس غامق، يعني احنا طالبين النسخة اللي هي رصاصي او الفضي يعني. ادي الموبايل نفسه. اوكي، هشوف بس ايه العلبة فيها ايه بقيتها، وبعد كده نشيل الغلاف. خلاص يعني الشاحن او مراد الشاحن بقى سريع نفسه. احنا كاتبين ان هو اهو 20 واط الشاحن السريع. هو موبايل بيشحن 18 واط. وده اللي هو السلك الاساسي بتاع الشحن بتاع الكابل برضه تايب سي. بس وخلاص بقى، طبعا مفيش بقى لا سماعة ولا حاجة تانية يعني، هي فاضية خالص، مفيش معانا ايه حاجات تانية. الموبايل نفسه حاجة بقى ايه كبيرة ومحترمة جدا. ماشي، هو المفروض رصاصي بس بسبب اللمعان الزيادة ده، الظهر كله زجاجي، ف مدي على ازرق شوية. خلاص، والازرق برضو على فكرة سبب اللمعان ده بيبقى مدي على اخضر شوية، ف يعني بس لما نركب الجريب هنا هيبقى الموضوع الطف، لانه هيغطي اللمعان ده كله وخسارة الظهر الزجاج ده. فعلا مازال اللمعان واضح، بس يعني كويس ان هو بيقفل عليه. خسارة بس يعني ايه، هي في شفة صغيرة صحيح، بس يعني لو كانت اكبر شوية هنتحمي من السمار، لو وقع على وشه هيبقى كويس. في ملاحظة هنا ان هو الجراب جاي الموبايل جاي بسكرينة عليه، ودي حاجة كويسة يعني برضو ايه
مؤقتا برضو حماية، هي واخدة الحجم بالكامل، وحتى يسيب لها فراغ هنا للكاميرا لحد ما الواحد يبقى يجيب برضو ايه سكرينة اسمك شوية. فبس دي كده كانت كل محتويات موبايل ريدمي نوت 9 اس الجديد. لو عجبكم الفيديو يا ريت نعمل لايك ليه وسبسكرايب للقناة، وان شاء الله هنعمل مراجعة عليه يعني قريب، بس يعني نجرب فترة كافية عشان نقدر ايه نغطي كل النقط اللي فيه.